يشد روحك مليح. دولة قطر تنتمي إلى الخليج الذي كله موال للولايات المتحدة. خصنا نكونوا صرحاء، ما نبقاوش نخبيو الشمس بالغربال. انت تتكلم جد؟ ولكن انا غنقول لكم شنو هو اللي شوش عليا بزاف. فهمت اننا حنا كمواطنين ديال هاد الدول المتحالفه مع الولايات المتحدة والمغرب منها، حنا ماشي في الان ماشي في امان. ده قدركم، ايوه قدركم. دابا حنا بغينا، حنا دابا كمواطنين، حنا المغاربة بغينا الحكام ديالنا يتصرفوا بما نشعر به ان لنا كرامة واننا مطمئنون في بيوتنا. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله. دابا الان حنا ما كنشعروش بنفوسنا محميين. انا ما كنشوف حتى شي مانع انه هاد القاعة هذه ان تقصفها يعني اسرائيل. انا شخصيا جد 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 متشائم. اللهم لا تحاسبنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. يعني واحد الامريكي تفاعل معاه واحد الصحفية، قالت له الحلفاء ديالكم، قال لها حنا ما عندناش حلفاء، قال لها حنا عندنا عملاء ديالنا كنخدموهم ملي كنحتاجوا لهم. وهذا كلام صعيب بزاف. هذه هضره. المسؤولية حماية المواطنين، دابا ما هضرنا لا ما تليناش كنهضروا اسيدي لا على فلسطين ولا على حتى واحد، دابا حماية المواطنين. اوسخ من كده مفيش. ميمتي ميمتي، اش غنديرو ما نديرو؟ ديروا abonner.